ها يمه، شجابكم لهنا؟ ليش قاعدين هنا؟ ناس أشوف التعب بعيونكم وكل واحد شايل وجع بقلبه. احكولي يا ولدي، كل واحد شقصته. هاج ترى اني ما جيت لهنا هيك. يما ماتت ومن وراها كل شي راح. البيت ما عاد بيت، وابوي تغير، مرته ما كانت تطيقني، كل يوم تكسر بخاطري وتحكي علي لحد ما خلته يطلعني برا. تدري شنو يعني تنطرد؟ مو بس من بيت، تنشال من روحك. لا يمه عندي ولا اب يسأل، بقيت وحدي اتعلم اعيش وانا مكسور. لا حول ولا قوة إلا بالله. حج، أني من كنت صغير الدنيا انقلبت فجأة. كان عمري 14 وأبويه استشهد بالحشد وما رجع. يسكت شوي، قالوا راح شهيد، بس أني كل يوم أقول يمكن يرجع. من وراها عمي ولا خوال مردوني وذبوني بالشارع. أمي تعبت وبعدين تزوجت وكل واحد راح بدرب ينزل راسه. بقيت وحدي، لا واحد يسأل ولا سند. حاولت أوقف على حيلي، بس والله مو كل شي ينلملم. نفس ثقيل بقلبي، وجع ما ينحكي. قصتي مو قصيرة، بس راح أختصرها. أبويه وأمي طول عمرهم مشاكل، صراخ ووجع، لحد ما انفصلوا. تسكت لحظة. أمي راحت بعيد وأبويها تزوج، وصرت أني لا يمه يمي ولا أب أحسه إلي. دموعها تنزل. كل بيت أدخله أحس روحي غريبة، ما عندي مكان ولا حضن أرجع له. نفس متقطع. تعبت من كثر ما أحاول ألكه إلي مكان، بس كل مرة أرجع وحدي. فجيت لهنا يمكن ألكو نفسي أو أرتاح شوي. وانت يا ابني شبيك ضال ساكت؟ احكي خلني اسمعك. حاج، اني ما احب احكي، بس يسكت شوي. الناس اللي ربتني طلعوا مو اهلي. اني من دار ايتام وما دريت الا متاخر، ومن عرفته صاروا يعايروني بكل شيء. ينزل راسه. بهذا العمر حسيت روحي غريب بكل مكان، لا اهل الي ولا مكان ارجع له. نفس ثقيل. فطلعت وخليت كل شيء وراي، وهسه عايش بس بدون روح. زلمة يا حج موسى، زين أنت شنو قصتك؟ قصتي يا ولدي مو قصة واحدة، هي عمر كامل من التعب. يرفع عين. كنت عندي بيت وعندي عائلة وعايش حياتي طبيعي مثل باقي الناس. الحج موسى، بس الدنيا ما تبقى على حالها. صارت مشاكل بين أولادي ونسوانهم، كل يوم صوت، كل يوم خلاف. يتنهد الحج موسى. شي شوي شي شوي صاروا يشوفوني ثقل عليهم، مو سند. فبالأخير اتفقوا علي وخلوني أطلع من البيت. الزلمة ينصدم. الزلمة، شلون يعني طلعوك؟ الحج يهز راسه. الحج موسى، ايه طلعوني وأنا أبوهم اللي رباهم وكبرهم. ومن يومها صرت أمشي بالشارع، بيتي ضاع وأولادي ما عادوا يسألون عني. كل الشباب يسكتون، نظراتهم كلها حزن. الزلمة ينزل راسه ويكول. الزلمة، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحج موسى يطالعهم كلهم. الحج موسى، الدنيا يا ولدي مو بس فقير وغني، مرات حتى الأب يصير غريب بين أهله. نهاية المشهد سكون. الكل مطاطئ راسه. صوت المدينة بعيد، جو ثقيل حزين.